Problème 3, page 131. On considère l'expression Q de x égale x moins 2, 3x plus 1. Peut-être qu'elle est terminée à nous. On va donner l'expression ça. Moins facteur x moins 2, x plus x. X plus 6. Partie A, développe Q de x. Partie A, développe Q de x. La question elle est développe. معناتها انا وين بدي اطلع بهي دول. شوفي عندي منهم. اول شيء بيجي بقول كم عندي تيرم، بروميير تيرم، دوزيام تيرم، في عندي ها برودوي دو دو فاكتور، في عندي ها برودوي دو دو فاكتور، معناتها موجوده هيدي البرودوي كو دو اكس ايجال برودوي. لما بدي اشتغل ها برودوي ها بدي اشتغل برودوي، لما بدي اشتغل برودوي اجباري معناتها اثنين فاكتور بدهم يصيروا فاكتور واحد. كيف يعني بدهم يصيروا فاكتور واحد؟ بفتح الفاكتور x فوا 3x و x بلس 1 x فوا 3x 3x او كاري x فوا 1 بلس x موان 2 فوا 3x موان 6 x موان 2 فوا بلس 1 موان 2 موان هيدا الموان نزلت محلة فاكتور كمان. شوفي عندي هون برودوي x فوا x x او كاري x فوا 6 بلس 6 x moins 2 fois x moins 2 x moins 2 fois plus 6 moins 12. هلا هيدا الفاكتور شوفي عبلو بلس معناتها ما في داعي لهالفاكتور 3x2 plus x moins 6x moins 2. هيدا الفاكتور شوفي عبلو موان بضرب الموان بكل وحده بوحدها هيدي بها وبها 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 موان فوا x au carré moins x au carré moins fois plus moins 6x moins fois plus moins fois moins plus 2x moins fois moins plus 12. هلا réduit les termes semblables الربان على بعض هاي دي x au carré وهون في x au carré 3x au carré moins x au carré x و x x x plus x moins 6x moins 6x plus 2 x moins 2 plus 12 plus 10 final à la dorée. Alors 3x2 moins x2 il y a 3 moins 1 2x au carré Haïdol et l'arba plus 1 moins 6 moins 5 moins 6 moins 11 plus 2 moins 9 x plus 10. Partie B, factorise Q de X. Q de X, برجع بدنا لاي زيتا. X moins 2, 3X plus 1, moins X moins 2, X plus 6. Factorise, زايد الفاكتوريزي. يا في فاكتور كومون يا واحدة من هيدول التلاتي. ها شوفي عندي بين عندي أول تيرم وتاني تيرم. واضح إنه في عندي فاكتور كومون اللي هو X moins 2 فاكتور. اول تيرم ديفيز اكس موان 2 بفضل 3 اكس بلس 1 موان بتنزل محلة. تاني تيرم ديفيز اكس موان 2 اكس بلس 6 ايجال اكس موان 2 بشيل هلا الفاكتورات اللي جوا 3 اكس بلس 1 ها في موان قبل الفاكتور تضرب 2 هيدا وهيدا موان اكس موان فا بلس موان موان فا 6 او موان تطلع معي اكس موان 2 3x moins x, 2x plus 1 moins 6 moins 5. Partie C. Résout Q de x égale 10. Le problème, il y a le choix, je connais, il est résout P de x, on résout l'expression égale 0. Je connais, on factorisé égale 0. On choisit le résout. Expression égale 10 différent que 0. طب وكتير منيح شو قايل؟ égale 10 différent que 0. معناتها أنا أي جواب بختار؟ بختار الفاكتوريزي ولا الديفلوبي؟ طب وكتير منيح شو بختار؟ شو لازم اختار للكيو دو اكس؟ أكيد الإكسبرسيون الأساسية ما بقرب عليا. عم بحكي أنا لأن ايجال 10 ومنا ايجال 0. لو كان هي اللي مثلا كمان حزيدها أنا مرة ريزو كيو دو اكس ايجال 10 ومرة ريزو كيو دو اكس ايجال 0 حنعملها اثنيناتهم. لكن لما بيقول لي ايجال نومبر
شوفوا شو هال ايجال نام معناتها باخد ديفلوبي دو اكس دو موان ناف اكس بلوس ديس ايجال ديس. شفتوا شو اخذت؟ اخذت الديفلوبي. اما ايجال زيرو ايجال زيرو شو باخد؟ الفاكتوريزي ركزوا معي كتير منيح هان شو عم بقول انا. فكرة الريزو حطيت اتنين ريزو انا زادت عليا كو دو اكس ايجال زيرو وهو طالب كو دو اكس ايجال ديس. لكن لما هان منا ايجال زيرو اي جواب اخذت؟ جواب الكو دو اكس الديفلوبي لي لالا. لما قال لي ايجال زيرو شو اي جواب اخذت؟ اخذت الفاكتوريزي لي لالا. لكن هان شو بشتغل بالديفلوبي؟ اي كونيو ابار الكونيو دوتر بار في هون عندي بلس 10 بلا بلا بعد الايجال 2x2 مون 9x ايجال 10 مون 10 2x2 مون 9x ايجال 0. لايكو لوين رجعت؟ ايجال 0. هلا شو بدي اعمل؟ بدي اعمل فاكتوريز ايجال 0. شو في فاكتوركم مو بين هيدا وهيدا؟ الx x فاكتور 2x2 ديفيز x 2x مون 9x ديفيز x مون 9 ايجال 0. شاك فاكتور ايجال 0 x ايجال 0 و 2x مون 9 ايجال 0 2x ايجال 9 x ايجال 9 سور 2. تمام؟ اما الفاكتوريزي ايجال زيرو دغري لما كيو دو اكس ايجال زيرو شو اخذ الجواب؟ الفاكتوريزي شاك فاكتور ايجال زيرو هيدا نسميها جيزي اكس ايجال دو و دو اكس ايجال ساين اكس ايجال ساين سور دو. كمان شو عندي هون؟ عندي الاكزرسيس 4 او بروبلم 4 دوار بروبلم 4 باج 131 دوار بروبلم 4 باج 131 دوار.